كلمة طيبة مع مسدس تعطي مفعولا أكثر من كلمة طيبة وحدها. إنها عبارة شهيرة لزعيم المافيا الدموي آل كابوني، الرجل الذي لم يعرف سوى الرصاص والقتل كلغة للتفاهم. فهو لم يكن مجرما عاديا، بل كان من أشرس عتاة الإجرام الذين بلغت شهرتهم الآفاق، لدرجة أنه عند ظهور عصابة دموية جديدة في أي مكان في العالم أحيانا تجد عناوين الصحف تحمل عبارات مثل عودة آل كابوني أو آل كابوني يظهر من جديد. فمن هو هذا الرجل الذي أثار كل هذا الرعب في العالم؟ في فيلمنا الوثائقي هذا سنعود معكم إلى القرن العشرين، حيث عاش آل كابوني، لنسترجع سيرته الدموية التي أصبحت مادة خصبة لعدد من الأعمال الأدبية والسينمائية. ابقوا معنا للنهاية. نرحب بآرائكم ومقترحاتكم التي تتوافق مع سياسة قناتنا فيما هو مرتبط بالمواضيع التي من الممكن أن نعرضها عليكم. شكرا لكم. ألفونس كابوني، أو كما يعرف بآل كابوني، ولد في بروكلين في 17 من يناير من عام 1899، وهو الابن الرابع من بين 9 أبناء لأب حلاق وهو جابرييل كابوني، وأم تعمل بالخياطة تدعى تيريزينا كابوني، وهما مهاجران من أصل إيطالي. التحق كابوني بإحدى المدارس الأمريكية، لكن سلوكه اتسم بالعدوانية مع زملائه وحتى معلميه، الأمر الذي أدى في النهاية إلى طرده من المدرسة وهو في الصف السادس بعد أن قام بصفع معلمته إثر ضربها له. تغيرت حياة آل كابوني تماما بعد أن ترك المدرسة، فقد التحق بإحدى العصابات التي كانت تعمل ضمن مجال البغاء وتجارة المخدرات وغيرها من الأعمال الإجرامية، وقد تعلم كابوني منها أساليب السرقة والسطو على المحلات. في عام 1918 تزوج كابوني من ماي جوزفين بعد أن كانت قد أنجبت ابنهما ألبرت، بعد أن انتقل إلى العمل بشيكاغو إثر اشتباه الشرطة به في إحدى جرائم القتل، وهناك التقى بأحد أشهر رجال العصابة وهو جوني توريو، والذي انتقل بدوره إلى شيكاغو للعمل مع عمه جيمس كولوسيمو في إدارة شبكات البغاء. وقد حاول توريو إقناع عمه بتوجيه نشاط العصابة إلى عمليات السرقة والسطو، لكن كولوسيمو رفض الفكرة، وهنا قرر توريو بالتعاون مع كابوني التخلص من عمه لإدارة العصابة على النحو الذي يريدانه. وبالفعل قام باستدعاء أحد القتلة المحترفين من نيويورك لقتل العم، وهو ما تم بالفعل، ليتولى توريو بعد ذلك زعامة واحدة من أكبر العصابات في شيكاغو. في عام 1924 قام الثنائي توريو وكابوني بقتل ديون أبانيون، زعيم إحدى أكبر العصابات الإيرلندية في شمال البلاد، وهي عصابة نورث سايد. فاندلعت حرب عنيفة بين العصابتين، أصيب فيها توريو إصابة خطيرة، لكنه نجا من الموت بأعجوبة، ليقرر بعدها ترك العصابة والعودة إلى بروكلين ليعيش فيها بسلام، تاركا لكابوني زعامة العصابة. فكيف سيتولى الشاب ذي 26 عاما زعامة عصابة كبيرة كالمافيا؟ بحسب ما ورد في كتاب أشرار التاريخ، فقد وجد كابوني نفسه زعيما لأكثر من 1000 رجل من جنسيات مختلفة وبعقول مختلفة، وبالرغم من ذلك تمكن بشخصيته القيادية من السيطرة عليهم وتوجيههم، فتمتع بشعبية كبيرة بين رجاله، خاصة وأنه كان يحترم جميع رجاله دون أن يحاول التصدي لأحدهم بسبب ديانته وجنسيته، غير أنه كان يلجأ أحيانا إلى استخدام المسدس لعلاج الأمور حينما تفشل الحيل، ولا عجب في ذلك، فقد كان مبدأه هو بالمسدس تحل كل المشاكل. لذا اشتهر بكونه قاتلا باردا لا يعرف الرحمة أو تأخذه الشفقة بضحاياه. أيضا فقد كانت بين يدي كابوني ملايين الدولارات التي تركها له توريو لإدارة المنظمة، فكان كابوني يوزع المهام على رجاله ويصرف لهم الرواتب من خلال قائمة طويلة للأجور بلغت ميزانيتها قرابة 300,000 دولار في الأسبوع. وضع كابوني قواعد جديدة للمافيا يتعين على كل فرد الالتزام بها، وإلا كان مصيره القتل، وهذه القواعد هي المعمول بها الآن في كل منظمات المافيا في العالم، وهي: على عضو المافيا أن يطيع الزعيم دون مناقشة، على عضو المافيا ألا يلجأ إلى الشرطة أو المحاكم مهما كان السبب،
على عضو المافيا أن يهب لمساعدة أخيه بكل طريقة. على عضو المافيا أن ينتقم لأي عدوان يقع على أخيه في الجماعة بأي ثمن. على عضو المافيا ألا يناقش نشاط الجماعة أمام أحد أو يدلي باسم أي فرد منها، وألا يعترف بوجود الجماعة مهما تعرض للتعذيب. ازدادت جرائم المافيا بصورة مرعبة، خاصة بعد أن قام كابوني بالقضاء على عصابة البنادق بأكملها لتصبح له السيطرة الكاملة على ضواحي سايسيرو. ولم تقتصر جرائمه على المنافسات الشرسة مع العصابات الأخرى، وإنما امتدت إلى كبار المسؤولين وكبار رجال الأعمال الذين يشكلون خطراً على المافيا. وهكذا كان يقوم بدعوة ضحاياه إلى أحد المطاعم، وفي غمضة عين يظهر رجال المافيا لاغتيال الضحية مع حراسه. لعلك تتساءل الآن: أين رجال الشرطة من كل تلك الجرائم؟ من المؤسف حقا أنه كان لدى المافيا شبكة كاملة من المخبرين من رجال الشرطة الذين باعوا ضمائرهم مقابل الأموال التي كان يدفعها لهم كابوني بسخاء، فكان هؤلاء يغضون الطرف عن الجرائم التي تقوم بها المافيا، بل ويساعدونهم على الإفلات من العقاب. بل إن نفوذ كابوني بلغ بأن قام بالتحكم بأصوات الناخبين في انتخابات عمدة شيكاغو، وتبرع بمبلغ 250 ألف دولار لدعم ويليام تومسون في الانتخابات عام 1927. مع ازدياد شعبيته ونفوذه، ازداد أعداء كابوني ومنافسوه الذين حاولوا اغتياله بمختلف الوسائل، خاصة رجال عصابة يابانيون الذي قام كابوني بقتله سابقا. ومن بين تلك المحاولات دس السم في طعامه، أو محاولة إطلاق النار عليه، أو حتى محاولات تجنيد مساعديه لاغتياله. إلا أن كل تلك المحاولات قد فشلت، ليبدأ كابوني في التخلص من أعدائه ومنافسيه واحدا تلو الآخر. لكنه وقع في خطأ فادح عندما قرر اغتيال باجيز موران، آخر قائد للعصابة الإيرلندية، خطأ كان بداية النهاية لأسطورة آل كابوني. بلغت جرأة كابوني وصفاقته حداً لا يمكن السكوت عليه، عندما تنكر رجال المافيا بزي رجال الشرطة منتظرين خروج موران من مرآب لتصليح السيارات لإطلاق النار عليه يوم 14 من فبراير من عام 1929. لكن لحسن حظ هذا الأخير فهو لم يكن موجوداً في المرآب الذي كان يستخدمه في عمليات التهريب حينئذ. وهنا اتخذ رجال المافيا قراراً مجنوناً. لقد أجبروا 7 من رجال موران على الاستدارة نحو الجدار، وقاموا بإطلاق نحو 70 رصاصة عليهم قبل أن يلوذوا بالفرار. هزت تلك المذبحة التي عرفت بمذبحة عيد الحب الرأي العام ضد المافيا، وصنفت الصحافة كابوني بعدو الشعب رقم 1. ووجدت السلطات الأمريكية نفسها في وضع لا تحسد عليه بعد أن جعلها كابوني أضحوكة أمام الشعب الأمريكي. وهكذا قررت السلطات التخلص من كابوني بأي طريقة، لكنهم للأسف لم يتمكنوا من إدانته سوى بتهمة التهرب الضريبي، فحكم عليه عام 1931 بالسجن 11 عاما، وبغرامة قدرها 50 ألف دولار أمريكي، بالإضافة إلى دفع الضرائب المستحقة وقدرها 21,500 دولار. تم إيداع كابوني في سجن الكاتيراز شديد الحراسة. بالرغم من ذلك فقد كان كابوني يقوم بإدارة شؤونه من داخل السجن، بل إنه كان يدفع الرشاوى للحراس لإعلامه بما يجري في الخارج وإرسال ما يطلبه إلى رجاله. أما عن زنزانته فأقل ما توصف عنها بأنها غرفة فندقية، فإلى جانب الأثاث كان كابوني يتمتع بكل وسائل الترف، وكأنه نزيل أحد الفنادق وليس سجينا. لم يمكث كابوني في السجن طويلا، فقد كان مصابا بمرض السيفلس وتفاقم عليه المرض وتدهورت حالته الصحية وهو في السجن، فأطلق سراحه قبل أن ينهي فترة عقوبته ليرحل بعدها إلى فلوريدا ويعيش بين أفراد عائلته مبتعدا عن ممارسة أي نشاط إجرامي، حتى وافته المنية في 25 من يناير من عام 1947، تاركا وراءه واحدة من أقوى وأشرس عصابات المافيا على الإطلاق. بالرغم من كل تلك الجرائم التي ارتكبها، إلا أن كابوني لم يعتبر نفسه مجرما أبدا، بل كان يرى نفسه فاعل خير، ربما لتبرعه بمبالغ كبيرة للجمعيات الخيرية. فقد قال عن نفسه ذات مرة: أنا فاعل خير أساء الناس فهمه ولم يقدروه حق قدره. لقد قضيت أفضل الأعوام في حياتي أقدم السعادة للناس وأساعدهم على قضاء وقت ممتع، وكان جزائي هو السب والملاحقة من الشرطة.